انتهى الجزء الخامس ويليه الجزء السادس. أوله باب غزوة تبوك. ايوه، هنا بقى في غلطة عندك في غزوة، انه كان من الواجب ان تأتي غزوة تبوك في الجزء اللي انت انتهيت منه ده قبل حجة الوداع. فتكتب في الحتة الفاضية اللي شايفها قدامك كده: كان الواجب على النساخ ان يأتوا بغزوة تبوك قبل حجة الوداع، إذ كانت في شهر رجب من السنة 9 من الهجرة قبل حجة الوداع، عشان يبقى الترتيب ماشي مظبوط في كله. زي ما احنا ماشيين كده في الغزوات كلها كان الترتيب كله ماشي مظبوط لحد هنا. خلي في الجزء الخامس وهيبدأ في السادس بغزوة تبوك. لا، كنت تحط غزوة تبوك مع الغزوات وتجيب حجة الوداع في أول إيه؟ الجزء السادس. ماشي؟ إن شاء الله الثلاث الجاي بقى نبتدي نتكلم في غزوة تبوك، غزوة العسرة، التوبة، سورة براءة، السورة الفاضحة. الرحمن الرحيم. باب غزوة تبوك وهي غزوة العسرة. قلنا احنا المرة اللي فاتت ان غزوة تبوك كانت في شهر رجب من السنة 9 من الهجرة قبل حجة الوداع، لكن النساخ اللي نسخوا صحيح البخاري اخطأوا في انهم جابوا ترتيبها بعد حجة الوداع، والمفروض ان ترتيبها يبقى قبل حجة الوداع. حدثني محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله بن أبي بردة عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه قال: أرسلني أصحابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أسأله الحملان لهم. الحملان أسأله ما أحمل عليه. الحملان يعني ما أحمل عليه، يعني الكلمة بتطلق على الركائب، تطلق على البعير، تطلق على الناقة، تطلق على الفرس. الحملان يعني ما يحمل عليه. إذ هم معه في جيش العسرة وهي غزوة تبوك، فقلت: يا نبي الله، إن أصحابي أرسلوني إليك لتحملهم. فقال: والله لا أحملكم على شيء. ووافقته وهو غضبان ولا أشعر. أبو موسى الأشعري طبعا هو اللي بيروي الحديث، واللي بيروي عنه أبو بردة أخوه اللي بيروي عنه. أبو موسى لما راح بيسألوه الحملان علشان الأشعريين في غزوة تبوك سميت غزوة العسرة لأنها أولا الغزوة كانت في شدة الحر، كانت في الصيف، في عز الصيف. ثانيا كان الوقت وقت شدة، يعني الناس في عسر، ما كانش فيه وسع. معسرين، يعني ما كانوش موسرين وإنما كانوا معسرين. ما كانش فيه فلوس، كان فيه فقر، كان فيه جد، وكان فيه يعني كانت الحالة المادية صعبة. عشان كده سمي جيش العسر. وطبعا الجيش لما كان بيطلع للحرب مع النبي صلى الله عليه وسلم، في ناس أغنياء أشداء بيطلع بركايبه الخاصة، عنده فرس زي خالد بن الوليد مثلا، عنده فرسه الخاص، عنده أسلحته، عنده أدرعه وسيوفه، رماحه، عنده عدة الحرب بتاعته يملكها. وفي ناس كانت لا تملك عدة الحرب، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يعطيهم من بيت المال، لأنه كان بيت المال فيه سيوف، فيه دروع، فيه ركائب، فيه إبل وهكذا. فلما راح طبعا أبو موسى والأشعريين، ودول كانوا مهاجرين وجايين من اليمن، ما همش أصحاب أرض في المدينة كالأنصار، ما همش أصحاب زروع، معهمش. فعشان كده ذهب يسأل النبي صلى الله عليه وسلم الحملان له ولأصحابه. لما راح صادف انه راح له والنبي صلى الله عليه وسلم في حالة من الغضب، عشان كده بيقول: وافقته وهو
غضبان. وافقته يعني صادفته، وافقته يعني صادفته. لحظه بقى كده انه ساعة ما راح للنبي صلى الله عليه وسلم يسأله الحملان، كان النبي في ذلك الوقت غضبان من ايه؟ غضبان ما قالولناش هنا غضبان من ايه، لكن يبدو انه غضب النبي صلى الله عليه وسلم كان نتيجة انه بيجهز الجيش، وانه الناس عايزة تطلع، وده جاي يسأله يقول له هات لي حاجة اركبها، وده يقول له هات حاجة اركبها، وده هات حاجة اركبها، ويعني كان فيه الحاح عليه وهو ما عندوش امكانيات انه يوفي جميع الطلبات. فعشان كده قال له والله لا احملكم على شيء. فبيعلم ابو موسى بيقول وقد وافقته وهو غضبان، اي صادفته وهو غضبان. ورجعت حزينا من منع النبي صلى الله عليه وسلم، ومن مخافة أن يكون النبي صلى الله عليه وسلم وجد في نفسه عليه غضب. وجد في نفسه أي غضب، يعني تأثر مني أو اتضايق مني. وطبعا رجوع أبو موسى حزين جاء ذكره في القرآن في قول الله تبارك وتعالى ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. يعني راجع بيبكي، راجع حزين هو وأصحابه إنهم معهمش فلوس ومعهمش إمكانيات إنهم يجيبوا ركايب يركبوها عشان يخرجوا يجاهدوا في سبيل الله، رغم شدة الحر ورغم بعد المسافة وبعد الشقة، ورغم طبعا إنهم رايحين يحاربوا ناس أقوى منهم بكثير، لأن الغزوة دي كانت قبل الشام، وكانت جاي فيها طبعا ناس من فلول أو مقدمات هرقل، لكنهم كانوا من العرب من غساسنة من غسان وما إلى ذلك، قبائل شديدة المراس. ما قالش الحمد لله ان جت منه ما جاتش مني، ما قالش والله خلاص بقى لا يكلف الله نفسا الا وسعها، ما انتهزهاش فرصه زي ما الانسان ساعات يعني يعمل. ما كانش بيطلب الفلوس علشان يتمتع بيها او يشتري حاجات للاكل او لللبس او للرفاهيه، ده عاوز، ده زعلان انه فقير مش قادر يجاهد في سبيل الله، ادي كان زعل. فطبعا ده بيدي فكره عن الناس دي كانت القيم عندها شكلها ايه، والناس دي كانت بتفكر ازاي. يعني نفسه في المال مش عشان الاستمتاع بالدنيا، نفسه في المال عشان يجاهد به في سبيل الله. من هنا ربنا سبحانه وتعالى جاب ذكرهم في القرآن في سورة التوبة. فرجعت إلى أصحابي فأخبرتهم الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم، فلم ألبث إلا سويعة إذ سمعت بلالا ينادي أي عبد الله بن قيس، فأجبته. طبعا عبد الله بن قيس اسم أبي موسى الأشعري، أبو موسى كان كنية بتاعته، لكن اسمه عبد الله بن قيس. الأشعري نسبة إلى الأشعريين، فالاسم عبد الله بن قيس، لكن هو مشهور بإيه؟ بأبي موسى الأشعري نسبة إلى الأشعري، زي ما تقول المنياوي نسبة إلى المنيا. فقال أجد رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوك. أجب ونقف يا عبد الله بن قيس، أجب يعني جاوب تعالى، رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوك، عشان ما تبقاش متكررة. عندي في النص نعم عندي رسول منصوبة، أجب رسول الله. ممكن كده برضه. تمام، أجب رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوك، تبقى دعوة. أجب رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوك، أي هو يدعوك. فلما أتيته قال خذ هذين القرينين وهذين القرينين لستة أبعرة. يبقى الثلاث مرات بقى، يبقى عندك مرة نصر. خذ هذين القرينين وهذين القرينين لستة أبعرة، لا دول كده بأربعة. أبعرة جمع بعير، أبعرة جمع بعير، والقرينين كان رابط كل بعيرين في حبل واحد، رابط كل كمالين في حبل واحد. فقال خذ هذين القرينين اللي هم مقرونين مع بعض مربوطين مع بعض، وهذين القرينين وهذين القرينين 3 مرات. لا مش هتلاقيها في الهامش، مش هتلاقيها في الهامش.
مش هاتين القرينتين، هاتين القرينتين باعتبار الناقة، باعتبار ايه؟ النسب باعتبار الناقة، والذكر باعتبار البعير. هذين القرينين وهذين القرينين وهذين القرينين ل6 أبعرة، يعني عددهم 6 بقى، ما هم 2 و2 و2، والأبعرة قلنا جمع بعير. ابتاعهن حينئذ من سعد، فانطلق بهن إلى أصحابك فقل إن الله، أو قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يحملكم على هؤلاء فاركبوهن. فانطلقت إليهم بهن فقلت إن النبي صلى الله عليه وسلم يحملكم على هؤلاء. طبعا هو 6 أبعرة، 6 جمال، لكن العدد ما كانوش 6. هم احنا قلنا في الغزوة دي كان 10 يتعاقبون بعيرا، يعني كل 10 لهم بعير واحد، يعني أكن المسافة كل واحد فيهم ركب 10 المسافة ومشي 9 أعشار المسافة. فدي بقى يعني زي ما تقول من هنا لمصر مثلا، من هنا لمصر 220 كيلو، 220 كيلو يبقى هتمشي 200 كيلو وتركب 20 كيلو، يبقى المشوار شكله ايه؟ مشوار بيبقى صعب. النعال بتاعتهم اتخرمت واتقطعت وبقوا يبقوا زي حفي، وبدأوا يلفوا خرق على رجليهم اتعورت واتسلخت من المشي حافين. ولكني والله لا أدعكم حتى ينطلق معي بعضكم إلى من سمع مقالة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما هو أصله لما راح للنبي صلى الله عليه وسلم يطلب الحملان، رجع لهم النبي صلى الله عليه وسلم ما عندوش، وقال والله لا أحملكم على شيء. وشوية وبلغنا دخله وراح ورجع معاه 6 أبعرة. الله، طب امال كان بيقول لك مش هحملكم ازاي؟ فخاف، فحب الناس تصدقه وتثق في انه فعلا رفض النبي صلى الله عليه وسلم في الاول، وبعدين نداله ثاني والثالث. فجاب الجمال وقال لهم ان النبي صلى الله عليه وسلم او ان الله تبارك وتعالى يحملكم على هؤلاء، لكن مش هسيبكم الا لما يجي معايا وفد منكم، وفد يجوا معايا عشان اوديهم للناس اللي كانوا حاضرين ويشهدوا لي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لي والله لا احملكم على شيء. نعم. لا تظنوا اني حدثتكم شيئا لم يقله رسول الله صلى الله عليه وسلم. يبقى ما فيش ما يمنع من ان الانسان يبرئ نفسه من الظنون. يعني اذا اعتقد الانسان ان غيره قد شك فيه او قد يشك فيه، يبقى حتى لو ما قالوش او ما كذبوش او ما ابداش الشك، يبقى ما فيش ما يمنع ان يبرئ نفسه من غير ان يطلب منه ذلك. ابو موسى طبعا ما حدش طلب منه، ما حدش شك فيه، ما حدش قال له مش معقول جاي دلوقتي جايب، امال انت كنت بتقول مش هدي لك ليه؟ ما حصلش الشك وما حصلش الظن، ومع ذلك اراد ان يبرئ نفسه. الحادثه دي لها شبيه، ولكن الفاعل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. تذكروا هذه الحادثه بتاعت ايه؟ ايوه، لما كان في المسجد واقف مع السيدة صفية بنت حيي، ومر رجلان من الانصار فاسرع فقال على رسلكما انها صفية. واحد سالك حد شك فيك، عشان كده قالوا سبحان الله يا رسول الله. ففاكرين احنا قلنا ان الانسان لا يضع نفسه في مواضع الشبهات، واذا اعتقد الانسان ان غيره قد ظن فيه سوءا او قد يظن فيه سوءا، ما فيش ما يمنع من انه يبرئ نفسه ولو لم يطلب منه ذلك. فجاء ابو موسى اهو عاوز يبرئ نفسه، يقول لهم لا، لازم حد يجي عشان يسمع ان الكلام ده اتقال لي فعلا، لا تفتكروا ان انا كنت بقول لكم كده بس. فقالوا لي انك عندنا لمصدق. اشوف ازاي بقى واثقين منه، طبعا ده هو اللي جايبهم من اليمن، هو يعتبر زعيمهم، هو اللي جايبهم، وهو جايبهم يبايعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ووافقه في غزوة خيبر. تذكروا هذا الكلام، كان جاي هو واخوه في السفينة مع جعفر بن ابي طالب، وبيسقوا فيه وبيقولوا انك عندنا لمصدق، يعني ما حدش يشك في كده، لكن برضه رغم ذلك اصر. ولنفعلن ما احدثت. فانطلق ابو موسى بنفر منهم
حتى أتوا الذين سمعوا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا بنفر منهم يعني بعدد منهم، والنفر ما دون العشرة من الرجال. النفر ما دون العشرة من الرجال، يقال من 3 ل 7، من 3 ل 7، 5 6 7 8 يقال نفر من الرجال. حتى أتوا الذين سمعوا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم منعه إياهم ثم أعطاهم بعد، فحدثوهم بمثل ما حدثهم به أبو موسى. حدثنا مسدد. طبعا هو في نقطة هنا ما جاتش، يمكن جات في أبواب المغازي قبل كده. في نقطة برضو كانت خطيرة جدا بالنسبة لأبي موسى ولأصحابه. بعد ما انتهت المسألة واستراح صدرهم واطمئنوا انهم خارجين مع رسول الله في الغزو، خافوا من نقطة، وهي انهم يكونوا يعني اوقعوا النبي صلى الله عليه وسلم في اليمين. بقى هو حلف قال والله لا احملكم على شيء، وبعد رجع اداهم. فلما تنبأ ابو موسى خاف وقال لابد نرجع للنبي صلى الله عليه وسلم لحسن نكون غفلناه يمينه، اي جعلناه غافلا عن اليمين. فرجع لرسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له يا رسول الله احنا لما جينا نسألك حلفت قلت والله لا احملكم على شيء، او لا اجر ما احملكم عليه، ودلوقتي اديتنا طب اليمين. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لهم لا ما فيش حاجة، خذوهم اني لا احلف على شيء فاجد خيرا منه الا اتيت الذي هو خير وكسرت عن يميني ان شاء الله. بقية القصة انهم راحوا له ورجعوا له تاني، وتجد ده يجي في ابواب برضه كفارة اليمين، لان خافوا ان يكونوا ما هو واخد باله، يعني مش واخد باله انه حلف، مش واخد باله انه حلف. ودي بتعلمنا حاجة، انك لو في علاقتك بحد، بزوجة، بولد، باخ، بصديق، باي حاجة، وحلف الشخص على شيء ثم عاد عن يمينه، لابد لك ان تذكره، تنبهه وتذكره انه حلف عشان يكفر عن اليمين. زي ما عمل ابو موسى، رجع للنبي صلى الله عليه وسلم وقال له ده انت كنت حلفت وانا خايف انك انت تكون ما خدتش بالك او نسيت، فانت حلفت. قالوا لا انا هكفر عن اليمين. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن شعبة عن الحكم عن مصعب بن سعد عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى تبوك واستخلف عليا فقال أتخلفني في الصبيان والنساء؟ طبعا خلف عليا معناه انه استخلف اي معنى خلف عليا، يعني خرج غزوة تبوك ومعاه الناس وترك سيدنا علي يتولى شؤون المدينة، الصلاة بالناس الافتاء، القضاء بينهم، يعني يبقى خليفة له على المدينة في اثناء غيابه. هذه معنى خلف عليها. عشان كده سيدنا علي كان خايف يقول أتخلفني مع النساء والصبيان، مش عاوز تفوته غزوة. واللي بيخلف طبعا عن الغزوات مين؟ الصبيان، لأنهم لا يستطيعون القتال، وكذلك النساء. قال ألا ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه ليس نبي بعدي؟ أو لا نبي بعدي، بدل ليس كتير صح في الهامش إلا أنه لا نبي بعد، أو لا نبي بعد، أو ليس. طبعا دي كلمة بترضي سيدنا علي قوي، وكلمة بتألف قلبه، بتخفف عنه وقت الإحساس بالتخلف مع النساء والصبيان. بيشير النبي صلى الله عليه وسلم لقول سيدنا موسى لما ذهب لميقات ربه ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قوم وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
دي بعد، يعني ما فيش بعد انبياء، لان سيدنا هارون كان نبي. الكلمتين دول يؤلف بها قلب ابن ابي طالب. الكلمتين دول بيبقوا نشان على صدر سيدنا علي. الكلمتين دول كلمتين بيورونا منزل سيدنا علي، لكن عمر الكلمتين دول ما يشعروا بان سيدنا علي كان اولى بالخلافة من غيره، لان الكلمتين دول خدوها الشيعة وتمسكوا بها وقال لك الا ترضى ان تكون مني من منزلة هارون من موسى. يبقى معنى كده انه قال اولى الناس بالخلافة بعد رسول الله مين؟ علي بن ابي طالب. وده كلام غير صحيح، كلام غير صحيح، لان اولى الناس بتنفيذ وصايا رسول الله مين؟ الصحابة ابو بكر وعمر، الصحابة والعشرة المبشرين بالجنة. اكثر الناس فهما لمقاصد النبي صلى الله عليه وسلم هم مين؟ الاصحاب. فما يجيش واحد النهارده يفهم على مزاجه ويفسر على مزاجه، لان اولى الناس بفهمه من صاحبوه وعاشروه وتربوا على يديه وتعلموا منه. دول اولى الناس بفهمه. يبقى الصحابه فهمت حاجه، ما نجيش احنا نخالف فهم الصحابه ونقول اشغل عقلك. تشغل عقلك في ايه؟ انت مش هتفهم زي ما هم فهموا، مش ممكن. لا تفهم زي ما هم فهموا ولا تقدر تنفذ زي ما هم كانوا بينفذوا. فالكلام ده طبعا مردود عليه، مش مظبوط. زي مثلا لكل امة امين، وامين هذه الامة ابو عبيد. هل معنى كده انه ما فيش امين فيها غيره؟ هل معنى كده انه اولى بالخلافة من غيره؟ ما الخلافة بتتطلب رجلا امينا، امين في الارض امين في السماء. فدي كلها كلمات كانت مضيئة بتبين مقام الصحابة. بيشير النبي صلى الله عليه وسلم لاستخلاف هارون. لكن هارون لما خلف موسى خلفه في اثناء ايه؟ الميقات بس لما راح الميقات ورجع، لكن لم يخلفه كخلافة بعد الوفاة. يبقى معنى كده ان النبي صلى الله عليه وسلم راجع، وان سيدنا علي خليفة في الوقت ده بس، وقت غياب النبي صلى الله عليه وسلم. ويبقى ما فيش اشارة للشيخ خالص او استحقاق للخلافة. وقال ابو داود حدثنا شعبة عن الحكم سمعت مصعبا. حدثنا عبيد الله بن سعيد حدثنا محمد بن بكر اخبرنا ابن جريج قال سمعت عطاء يخبر قال اخبرني صفوان بن يعلى بن أمية عن أبيه قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم العسرة. قال كان يعلى يقول تلك الغزوة أوثق أعمالي عندي. أوثق أعمالي عندي يعني جميع أعماله اللي عملها ابتغاء مرضات الله أمله كله في غزوة العسرة. يعني بيعتبر ان افضل الاعمال اوثق اعمالي عندي، يعني افضل الاعمال واكدها اكثرها يعني منزلة في نفسي وتوقعا لقبولها، لان ربنا يبقى متقبلها. هي غزوة العسرة لانها كانت غزوة شديدة، وكانت غزوة في شدة الحر زي ما قلنا، وفي شدة العسر، وكانت بعيدة، وبعدين نزل فيها القرآن، ونزل القرآن في الناس اللي تخلفت ودمغهم بالنفاق. فأوثق أعماله يعني أكثر الأعمال التي يرجو بها رضاء الله تبارك وتعالى وينتظر بها ثوابا. قال عطاء فقال صفوان قال يعلى فكان لي أجير فقاتل إنسانا فعض أحدهما يد الآخر. قال عطاء فلقد أخبرني صفوان أيهما عض الآخر فنسيته. قال فانتزع المعضود يده من في العاض فانتزع إحدى ثنيتيه. طبعا الثانية اللي هي السنة اللي قدامنا، السنتين اللي قدامين دول كل واحدة اسمها ايه؟ ثانية. اللي بعدهم كل واحدة اسمها ايه؟ رباعية. له أجير، وطبعا هم كانوا في القتال، ولما يخرجوا كان ممكن ياخد معاه أجراءه، بيبقى عنده عبد، ممكن ياخد العبد وممكن يجيب واحد يأجره
يأجره، يراعي خيله، يراعي بعيره، يقاتل معاه بأجر. فالأجير ده اتخانق مع واحد تاني، فواحد مسك ايد واحد بيعضها. لما مسك ايده بيعضها، المعضوض هيعمل ايه؟ هيشد ايده، فشد ايده، دوكا ماسك عاضد وده بيشد. العاضد مش عاوز يسيب ايده، ودوكا بيشد بقوة، خلع سنته، خلع السنة القدمانية دي. اصبح بقى ايه؟ في اصابة، والاصابة طبعا والجروح قصاص. فذهب من سقطت ثنيته يطلب القصاص، شوف هيحصل ايه. فأتيا النبي صلى الله عليه وسلم فأهدر ثنيته. قال اهدر ثنيته يعني ايه؟ عملها هدر، يعني ما لهاش قيمة. اهدرها يعني اهملها، ما لهاش قصص. يا جماعه زي ما نقول ايه؟ اهدر دمه. اهدر دمه يعني ايه؟ يعني جعله هدرا، يعني بدون مقابل، يعني بدون مقابل. الناس اللي اهدر النبي صلى الله عليه وسلم دمهم يعني ايه؟ ما دام اهدر دمه يعني اي حد يصفه يقتله وما يخافش، يعني ما عليهوش وزن بلا مقابل. فاهدر ثنيته جعلها ايه؟ هدرا، يعني بلا مقابل. ليه اهدر ثنيتها بقى؟ شوف التعليل بتاع الحكم، هيعلله النبي صلى الله عليه وسلم، هيعلل الحكم يقول: قال عطاء: وحسبت أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفيدع يده في فيك تخضمها كأنها في فحل يخضمها. يعني طب يعمل ايه؟ يبقى ما لابد منه، يبقى لابد منه ما لا يتوصل اليه، يعني ما لا يتوصل الى الفرض الا به يصبح فرضا، ما لا يتوصل به الى المباح الا يبقى ما لا يتوصل الا به الى المباح يصبح مباح. يعني عشان توصل للمباح لازم تعمل حاجة، يبقى الحاجة اللي هتعملها دي ايه؟ مباح. عشان توصل للفريضة لازم تعمل حاجة، يبقى وما فيش غيرها، وما فيش ايه؟ يعني ما لا يتوصل الى الفرض الا به يصبح فرضا. فالمفروض على الانسان انه يحفظ ايه؟ جسم، يحفظ بدنه ويحفظ ماله. فعشان يتوصل لحفظ بدنه ايده بتتعض، صباعه هيتقطع. عشان يحفظ الصباع ده الوسيله الوحيده له ايه؟ انه يشد ايده، يشدها، ما قداموش غير كده. يبقى شد الايد ايه؟ ضروره. شد الايد ضروره. كله بقى لما يشد ايده وهي ضروره تتقلع بقى سنة الاخر، موضوع تاني بقى ماليش دعوه بيه ايه، لان انا لازم اشد ايدي. عشان كده بيقول النبي صلى الله عليه وسلم: انت عاوزه يسيب ايده في بقك كانه ساب ايده في بق مثلا كلب او فحل، اللي هو ذكر الجاموس وذكر الاغنام وذكر البهائم. يعني يسيب ايده في بقك كده تعضها زي الفحل لما بيعض، يسيبك تقطع صباعه. يعني يعمل ايه؟ كنت منتظر ايه؟ يسيبك تقطع صباعه زي الفحل، يعني اكنه بيلومه انه ده مش تصرف انساني. يعني السنان بتاعت الانسان لم تخلق للعض، خلقت لايه؟ لمضغ الطعام. انما اللي بيعض باسنانه ده مين؟ الكلب، الوحش، الفحل، لانه ملوش غير كده، ما يعرفش يتكلم، ما يعرفش يتفاهم بعقله، بيتفاهم بايه؟ اسنان، يعض زي القطه، زي الكلب، زي الفحل. فكأنه يلومه، وكأنه بيقول له ان انت تصرفت تصرف الفحل. فحال يسيب ايده في بقك زي اكنه سايب ايده في بقه فحل، لازم هيشدها. وبدل بيشدها السنه وقعت، يبقى السنه ايه؟ هدر، فاهدرها. عشان كده تجد انه الدفاع عن المال والدفاع عن العرض والدفاع عن النفس اذا تطلب من الانسان ان يقتل، اهدر دم المقتول، اهدر دم المقتول. دخل عليك واحد بالليل حرامي، دخل يسرق مالك، فعشان تحفظ مالك ما كانش قدامك وسيله غير انك تقتله. خلاص، دمه هدر، دمه هدر، وهكذا دمه هدر. طب اذا مت انت وانت بتدافع عن مالك، مت ايه؟ شهيد. من مات دون ماله فهو شهيد، ومن مات دون ارضه فهو شهيد، ومن مات دون عرضه فهو شهيد.